عبد الله، هذه المعزه قالت لهم انا نمثل المراة الجزائريه. تتمثلي اختي تقرا في الجامع، تتمثلي لاله فاطمة سومر، تي معزة تمثلي المعز، تتمثلي اللي غنوا في الكباريات ومن ما تزيديش تهضري باسم المراة الجزائريه، ما تهضريش ببنات الفاميليا وزاب يمات هذا ويمات هذا ويمات هذا. نتوما كنت تفسدوا في المجتمع ولا كنت تفسدي في روحك. مثلي نفسك ومثلي العباد اللي كيما انتيا، فهمتي ولا فهمتي؟ حنا المراة الجزائرية انت ما تمثليش يما، ما تمثليش خت هذا ويمات هذا ويمات هذا. تي معزة تمثلي المعز. دوك هكذا نهضر معاكم، حبيتو ولا كرهتو. واني بعثت لك message وبعثت لك في ال privé وقلت لك اختي ومن هنايا يا ودي ماشي ملاني. سما راني قلت لك، ماشي ما قلت لكش، راني نجادل فيكم بالحسنى، نتوما ما حبيتوش تحاشموا. هنايا دوك انا حشمني على الارض، دوك يتسقموا، دوك يتسقموا، دوك يتسقموا، نتوما ما تسقموش. انا الكوري هذا شكون اللي يفتح فيه كل ما. ونقول لك حاجه، نتوما ديروا صوالح انا ما نجمش نقولهم، عيب عيب. انا عندي خاوتي يتبعوني، ما نجمش نقولهم ولاد.